هذه الفيديوهات والفضائح الجنسية طالت مجموعة من كبار ضباط وقضاة المحلة ومحافظة الغربية، والشباب ينادون بأن يتم مساومة هؤلاء، إما فتحهم أو إطلاق سراح مجموعة من المعتقلين. يعني كيف تنظر إلى هذا الموضوع؟ جائز، وما خفي كان أعظم، وما خفي كان أعظم. يعني هذا جائز، وما خفي كان أعظم، لأن لا يمكن دور اللي بيعتدوا على عوراتنا ويعتدوا على أخواتنا ويعملوا كشف العذرية ويبهدلوهم ويغتصبوا بعض الأخوات، والله ربنا ما هيسيبهم. ربنا بيقول في سورة الفجر: إن ربك لبالمرصاد، إن ربك لبالمرصاد. ما هو تلموا كلهم زي الجبنة لما بدأوا الإخوة يرموا عليهم ويدافعوا عن أنفسهم، وذلك بكررها: لو فيهم راجل وما فيهمش راجل، دول ذكور واشك في ذكوريتهم كمان. لو فيهم راجل يلبس بدلته وينزل الشارع، سواء لابس شرطه او لابس جيش. اللي كان زمان يمشي يفتخر في الشارع، نعم، يفتخر وهو ماشي في الشارع بالبدله اللي هو لابسها، اصبحت عار وشنار عليهم النهارده. المجرمين الخونه اللي قتلونا وجرفوا جثثنا بيضربونا بالرصاص الحي يا راجل انت، بالرصاص المتفجر. شفت الاخ مخه طالع جنبه ازاي؟ مخه طالع جنبه. ايه ده؟ فين ده؟ ايه ده؟ احنا فين؟ احنا فين؟ ده المفروض يتضرب هناك عند اليهود، مش عندنا احنا هنا. نعم. تضرب بالرصاص المتفجر وتكب جاز تحرق الجثث وتجري الجثث يا راجل. تروح على المستشفى يا راجل مستشفى ميداني فيه جرحى يعني لو عالجتني اعيش، ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا، سوره المائده. تكب عليا جاز وانا جريح وتحرقني يا راجل انت؟ باي دين ده؟ باي منطق؟ وعايزني اقول لك جزاك الله خير، الله ينتقم من، يا رب شل كل يد امتدت لمسلم سوء. طيب، يا رب افضحهم واكشف عرضهم واستر، لا تسترهم، اللهم اكشفهم، اللهم اكشفهم على رؤوس الاشهاد يا رب. شكرا جزيلا لك الداعية الإسلامي الدكتور وجدي غنيم، كنت معنا معلقا في قضية حصاد رابعة على الفضيحة الجنسية لمدرب بلدية المحلة.